هجمات إرهابية متعددة في الفلبين، تفجير مميت في صالة ألعاب رياضية، ودعوات تتجدد للسلطات في جنوب شرق آسيا لتوخي الحذر. كل هذا يقف وراءه تنظيم داعش الإرهابي. فما القصة؟ تصاعدت الهجمات الإرهابية في جنوب الفلبين العام الماضي، حيث استهدفت مواقع عسكرية وميليشيات وأماكن مدنية عامة كذلك، ما أدى إلى سقوط عشرات القتلى والجرحى. وكان آخرها التفجير المميت الذي وقع في صالة الألعاب الرياضية بجامعة ولاية مينداناو بمدينة ماراوي، وأدى إلى مقتل 4 في ديسمبر الماضي. وقاتل العشرات من الرعايا الأجانب مع الإرهابيين المحليين خلال حصار الجماعات الإرهابية المؤيدة لتنظيم داعش لمدينة ماراوي عام 2017 لاقتطاع الأراضي الإقليمية للجماعة الإرهابية، قبل أن تحرر القوات الحكومية المدينة بعد معركة استمرت 5 أشهر ضد داعش. ويرجع محللون الوجود العسكري للمواطنين الأجانب بين صفوف داعش نتيجة للهجرة الجديدة إلى الفلبين. ومؤخرا تجددت الدعوات للسلطات في دول جنوب شرق آسيا لتوخي المزيد من الحذر، نظرا لتجدد أنشطة الفروع المحلية لداعش بمشاركة إرهابيين أجانب في جنوب الفلبين، حيث أن أغلب الاعتداءات كانت موجهة ضد جبهة تحرير مورو الإسلامية، وهي جماعة متمردة أصبحت الآن جزءا من حكومة منطقة بانجا سامورو ذاتية الحكم في ولاية مينداناو الإسلامية. وقال محللون إنه منذ أن تفاوضت جبهة تحرير مورو الإسلامية على اتفاق سلام مع الحكومة الفلبينية، عملت في بعض الأحيان كوسيط مع مختلف مجموعات داعش المسلحة في الفلبين للمساعدة على التفاوض من أجل إطلاق سراح الرهائن. وأوضحوا أنه يبدو أن اتفاقيات ضمنية سابقة بين جبهة تحرير مورو الإسلامية وداعش التي حدثت بعد عام 2020 قد تم انتهاكها الآن. وقد توسعت الحرب بعد رسالة تم توزيعها على السكان المسلمين في مينداناو، صدرت من مقاتل وقائد أجنبي يدعى الشيخ أبو عبد الله الأنصاري. فما الذي تضمنته هذه الرسالة؟ ندد الأنصاري بقول جبهة تحرير مورو الإسلامية إنها مستعدة لذبح مقاتلي داعش باسم حكومة ديمقراطية في الفلبين. وفي ضوء التهديد الذي تشكله هذه الجبهة على الجاليات الإسلامية في البلاد، دعا الأنصاري المسلمين في مينداناو إلى الامتناع عن تقديم أي مساعدة للجبهة ودعم داعش، وتفاديا لأي خطر إرهابي أجنبي آخر قد يحدث بالمنطقة. قال محللون إنه بالنسبة للحكومة من المهم اتباع سيادة القانون وتعزيز حماية الحدود والقدرة على الصمود في مواجهة طريقة عمل الجماعات المسلحة. وقد شهدت فترة كبيرة من العام الماضي تراجعا كبيرا في الأنشطة، تلاه تصعيد تدريجي يبدو أنه يتماشى مع التوترات المحلية المتزايدة، والتي من المحتمل أن تكون مرتبطة بالصراعات المستمرة. وهذا التصعيد أبرز تساؤلات حول توقيت هذه الأحداث، مع الأخذ في الاعتبار أن الفصائل المشاركة لم تظهر أي نمو ملحوظ في قدراتها العملياتية. وعند تحليل هذه الأحداث من المهم اعتماد وجهات النظر المحلية والعالمية، وهذا الادعاء ليس مفاجئا، لا سيما بالنظر إلى أن استراتيجية الرسائل التي يتبعها مركز تنظيم داعش وتتمثل في استهداف نطاق واسع من الجماهير لتعزيز جاذبيته وصورته عالميا. وعلى المستوى المحلي ينظر المسلحون إلى هذا النهج باعتباره وسيلة حيوية لإظهار قوتهم وإبرازها. وحول ما إذا كان الإندونيسيون سيستجيبون لدعوة مركز تنظيم داعش للهجرة إلى الفلبين، قال أحد المحللين إن هذه الدعوات ليست جديدة ولم تلق في الآونة الأخيرة أي ردود فعلية من الجماعات الإندونيسية المؤيدة لداعش. ففي عام 2022 على سبيل المثال وجه تنظيم داعش دعوة للمجموعات للهجرة إلى إفريقيا، ولكن على الرغم من ترجمة الدعوة إلى البهاسة الإندونيسية إلا أنها لم تسفر عن هجرة جماعية.